سلام فاميلا، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ صحيحه؟ انا مازال معكم في المهرجان ديال تبوريده، وكنقل لكم الاجواء الرائعة اللي كدوز هنا في الموسم ديال قيصر باقليم مدينة سطات. وغادا نشارك معكم هذا الكسكسو الزوين الرائع من الخيمة ديال المقدم الصربه حمزة العروي، واللي وجداته الاخت حفيظه، الله يجازيها بخير، ما شاء الله عليها. ارى الصعيب باش مراة انها توجد هكا الماكلة في خيمة خارج من الكوزينة ديالتها، خارج من الدار، يعني في مكان فين كيكون فيه المهرجان وفين كيكون الموسم. وحنا عارفين الموسم راه كيكون محطوط هكا غير في الخلا، يعني ما كاينش جميع المعدات اللي الواحد كيبغيها، راه ما كيلقاهاش داكشي ديال الكوزينه. فلهذا كنقول لك تحية كبيرة وشكرا لك بزاف انك كتعاوني هاد الشباب، وتحية للشباب ديال الصربه كامله، شباب مستقبل بني مسكين اللي تبوريده. شكرا لكم.